بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبتدي الوصفة بتاعتنا نذكر ربنا سبحانه وتعالى علشان يرضى علينا في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله يا رب. اللهم طبعا الدعاء ده يعني عايزاكم تكرروه دايما، لأن الدعاء ده لراحة البال. ربنا يريح بالنا جميعا يا رب. اللهم ابعد عني كثرة التفكير والقلق، وارزقني راحة القلب والبال. ربي حقق لي ما صبرت من أجله، وارزقني سعادة في الدنيا والآخرة، ليا وليكوا ولأولادنا ولأحبابنا وكل من له الحق علينا إن شاء الله. آمين آمين آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هو دلوقتي مبقاش في وصفة من الوصفات رخيصة، كل الوصفات بقت غالية. حتى الوصفة اللي كانت الناس بتعملها زمان وتقول دي حاجة كده أرديحي أو أي كلام بقت مكلفة يعني. فالنهاردة هنعمل بقى وصفة يعني مش مكلفة قوي، بس بتعتبر ان هي اقتصادية بالنسبة للوصفات التانية. هحتاج بقى في الوصفة دي، بصوا دي كانت كوسية عندي، قلت بدل ما ارميها هستخدمها في الوصفة دي. وهحتاج توم وفلفل رومي وبصلاية وفلفل حراق وتوابل وربع كيلو لحمة. تعالوا بقى نشوفوا ايه. اول حاجة هنعمل العصاج. نبتدي نعمل العصاج الاول علشان يعني نجهزه. يعني في الاول كده هاخد البصلايه الاول اخرطها كده او اضربها، وبعد كده نبتدي نعمل العصاج. وانا كنت مجهزه البتنجان بتاعي اهو، مجهزه قبليها علشان الفيديو ما يطولش وتتفرجوا على الفيديو كامل، لان انا بشوفكم بصراحه في ناس ما بتتفرجش على الفيديو كامل. يا جماعه انا فيديوهاته صغنطوطه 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 الفيديوهات بتاعتي صغيره ومع ذلك ما بتشوفوهاش كلها، مش عارفه ليه، مش عارفه ما بتعجبكوش ولا ايه، هو انا وحشه ولا ايه؟ فهنعمل طاجن حلو قوي قوي جميل ان شاء الله، يا رب يعجبكم. يلا بقى تعالوا نعمل العصاج. طبعا حطيت الماده الدهنيه وبعد كده البصله. الكوسايه هشوحها، اللي انا قلت لكم عليها هشوحها مع البصله اهو. ممكن تقطعيها اصغر من كده كمان. وانا بشوح البصله اهو، دخلت على التشويحه كده، يعني مش هزود كده عشان ما تتحمرش. هحط التوابل بتاعتي اللي هي عباره عن ملح وفلفل اسود ورشه سكر وبابريكا والتوابل اللي انت بتحبيها. وحطيت كمان مع البابريكا حطيت التوابل دي فيها لخبطه، اسمها ايه، كاري. فانت التوابل اللي انت بتحبيها حطيها كلها اللي انت عايزاه يعني. فلفل اسود كمان ما تنسوش. وكمان هنزل بقى بالايه، باللحمه اهو. هشوحها بقى كده واسيبها لحد لما تستوي في الصوص بتاعها. واللحمه اهي بعد ما شكشكت هزودها بس شويه ميه عشان تكمل سواها، واغطي عليها واسيبها لحد لما تستوي. وعلى ما العصاج بتاعنا يستوي بقى، انا جبت الطاسه وحطيت فيها ماده دهنيه وحطيت عليها طماطم مهروس معصوره، ومعاها كمان معلقه طماطم بوريه. وهحط بقى نص معلقه او معلقه كمون زي ما انت عايزه، حسب ما انت بتحبي بقى كميه الكمون. وهتحيقيها بالملح، شوفي برضو الملح بتاعك ظبطيه. وكمان طبعا الاكله دي بتحب الايه، بتحب الحاجه المشطشطه صح. هنهرس معاها توم وكمان فلفل حراق عشان تبقى مشطشطه بقى كده حلوه، ومعاها فلفل رومي. بس لما تتسبك شويه الصلصه هبتدي بقى احط معاها الحاجات اللي انا قلت لكم عليها دلوقتي دي، اللي هو الثوم والفلفل الرومي والفلفل المشطشط. شوفوا من اللخبطه بتاعتي معاكم، ولما بشوفكم كده قلبي بيرفرف وبنسى الكلام. كنت بسجل وانا مش بسجل، يعني ما كنتش دايسه على زرار التسجيل فبعيد تاني. بصوا بقى دي كده العصاج بتاعنا دخل على سوا اهو. الكوسه دي يا جماعه انا مش لازم تحطوها، عايزه تحطيها حطيها، مش عايزه بلاش. بس انا حطيتها لان انا لقيت الكوسيه دي عندي في التلاجة، فقلت حرام ان انا ارميها، فحطيتها قلت اعملها في العصاج عشان تدي قيمه غذائيه كمان حلوه للطاجن. شوفوا الصوص بتاعها اهو، هخليه بس يشرب شويه كمان يستوي. وهسيبه يعني مش هخلي الصوص كله يتشرب، مش هخليها تتشرب كل الصوص. وعلى الناحيه التانية بقى العين التانية اهو الصوص اللي احنا بنعمله. نسيت اقول لكم للامانه بس علشان خاطر حرام ان انتم ما تعملوهاش، حطيت نص معلقه سكر، لان السكر ده
ما يتعبش المعده. لما تحطي نص معلقه سكر على الطماطم ما يتعبش معدتكم. ان شاء الله خير باذن الله، وربنا ان شاء الله يشيل عننا وعنكم جميعا باذن الله. شوفوا بقى الصوص كده شكشك كده وبقت دخلت على سوا. قبل ما اطفي عليها احط الخلطه اللي انا قلت لكم عليها، اللي هي الفلفل والثوم، والفلفل الرومي والثوم والفلفل المشطشط الحراق، عشان تديكي بقى شطشطه كده. طبعا الفلفل الحراق ده ده اختياري، عايزه تحطيه حطيه، بس هي طبعا الوصفه دي الطاجن ده بيبقى حلو قوي لما يكون مشطشط. هسيبهم بقى يستووا مع بعض كده. على فكره بتديها طعم جميل جدا الفلفل الرومي مع الفلفل الحراق والثوم، طعم رائع رائع رائع. نسيبهم بقى كده يستووا شويه مع بعض وبعد كده اطفي عليه. وبعد ما جهزت طبعا الحاجه اللي هي بتاعه الطاجن، ما فاضلش غير الكريمه الوايت صوص. مش هعملها دلوقتي انا بجهز حاجه السلطه. طبعا الجرجير انا غسلاه قبل كده بس بغسله تاني قصادكم اهو. الجرجير طبعا ليه فوائد عاليه جدا جدا ومغذي جدا، وطبعا كلنا عارفين الفوائد العاليه بتاعت الجرجير. والخضار الورقي دي ليه فوائد عاليه ومغذي جدا. طبعا الجرجير مهم جدا للسلطه. والقته، عارفين القته؟ جبت قته اهو برده عشان السلطه، ومعاها خيار لو انت عايزه خيار او قته، او تحطي الاتنين مع بعض. الاتنين بيبقوا حلوين جدا وبرده مفيده طبعا الخيار. وكمان الطماطم هنحط طماطم، ومش هننسى كمان نحط الفلفل الرومي. وراح فين؟ تعالى بس كده يا عم انت اهو. ولو عايزه تحطي له شطيط تحطي له قرن فلفل حراق، وكمان عصره ليمونه كده. يا سلام يا سلام يا سلام بقى على الطعم مع الليمون. طبق السلطه ده بقى هنحضره مع الوجبه مع الطاجن اللي احنا هنعمله. بصوا انا كده ايه خلصت السلطه. وطالما خلصت السلطه وانت بتجهزي الاكل يعني او الغدا، مش هتخرجيها دلوقتي مش هتحطيها على السفره. ما تقطعيش الطماطم ولا تحطي ملح ولا تحطي ليمون، عشان الحاجات دي هتدبلك السلطه ومش هتبقى لطيفه وممكن تفقد جزء من الفيتامينات بتاعتها. فانا جهزتها ومش هعصر الليمون ولا احط ملح ولا الطماطم الا لما اجي اخرجها، او ساعه لما نيجي ساعه التقديم. دلوقتي انا هعمل الايه؟ هعمل الوايت صوص. فانا الوايت صوص مش هعمله، مش هحمصه. ليه بقى مش هحمصه؟ علشان الماده الدهنيه في الطاجن ده هتبقى كتير، واحنا مش عايزين ماده دهنيه كتير. يعني مثلا البتنجان مقلي في الزيت، فمش هينفع ان هو شارب برضو شويه زيت، برغم ان انت بحط عليه ملح علشان ينزل الميه بتاعته فما يشربش منك زيت. دي نصيحه تعمليه كده، بس برضو مقلي في زيت. العصاج عملته برضو واخد مادة دهنية. الصوص الأحمر عملته برضو واخد مادة دهنية. فمش هنكتر المادة الدهنية هنا. أنا هعمل الوايت صوص على البارد وهستخدمه كده من غير أي مادة دهنية. طبعا انتوا عارفين على البارد بتعمل ازاي. جبت الدقيق اهو، وهحط عليه الحليب واحط عليه الحياء بتاعه اللي انت عايزاه. عايزه تحطي جوز الطيب، عايزه تحطي قرفه، عايزه تحطي ملح، بس ما تحطيش حاجات كتير غامقه عشان ما تغمقلكيش الايه الوايت صوص بتاعك. وهحطه على البوتاجاز لحد ما يتقل. في نصيحة عايزة اقولها لكم بالنسبة للدقيق. لما تيجي تشتري الدقيق خلي بالك من تاريخ الصلاحية. لان انت لو الدقيق بقاله 6 اشهر او 5 اشهر وده تاريخ الانتاج بتاعه، يعني ما تشتريهوش، لان بيبقى فيه حاجات من جوه مش كويسة. دي نصيحة. انا جربت مرة قبل كده وكان فاضل عليه 5 اشهر ونخلته لقيت فيه حاجات مش كويسة فرميته. طبعا مش هستخدمه. دلوقتي انا هعمل الوايت صوص اهو. تعالوا بقى نحط على البوتاجاز. دلوقتي بقى انا حضرت الدقيق مع الحليب وحطيت ملح، رشه فلفل اسود بسيطه كده مش هكتر عشان ما تغمقش. وبعد لما تتقل كده وتاخد القوام بتاعها المظبوط احط عليه قالبين زبده عشان الطعم بس. لان طبعا انت لو هتحمصيها وكده، لو هتحمصي الدقيق مع كل معلقه دقيق هتحطي معلقه زبده او سمنه. فطبعا احنا حاطين 4 معالق دقيق هتحطي 4 معالق سمنه، لكن لما تحطي قالب واحد زبده ده مش هيأثر بس هيديك طعم حلو. دلوقتي بقى كل حاجه جاهزه اهي. الوايت صوص اهو جاهز. هحط فيه القالبين الزبده اللي انا قلت لكم عليهم عشان يدوا طعم بس كده اهو. والصوص الاحمر اهو خلص اهو، خلصان. جهزنا كل حاجه يعني.
والعصاج والبتنجان مقلي طبعا من الاول. هبتدي بقى ايه، نبتدي بقى نعمل الطاجن بتاعنا. بعد ما نجهز حاجتنا طبعا بقى لازم تجهزي الاول الحاجه علشان تعمليها وانت رايقه كده ومبسوطه. يا سلام على ريحه الثوم وريحه الفلفل. بصوا شوفي، شايفين الصوص ريحته روعه. بصوا هحط بقى شويه صوص احمر كده في قعر الطاجن، شويه صغيره كده. وهبتدي بقى ارص الايه، البتنجان. بسم الله الرحمن الرحيم، يا مسهل يا رب. بعد ما رصيت البتنجان اهو، احط بقى كمان طبقه صوص احمر كده خفيفه، مش هنكتر برضو اهو، حاجه بسيطه كده. وفوقيها العصاج بتاعنا بالكوسايه الحلوه اللي احنا ايه لقيناها في التلاجة. مش احسن من نرميها؟ اصلا مش هيبقى ليها لازمه، هضطر ان انا يعني اعمل فيها اي حاجه بقى، ارميها. اعمل لسان العصفور، ممكن اعمل لسان العصفور كده، اروح حاطاه جوه لسان العصفور مع جزرايه يستووا جواه، بيبقى طعمه حلو جدا. وانت بتقلي البصله كده بتاعت اللسان او بتاعت الشوربه، تروح حاطه جزرايه ومعاها الايه، الكوسايه مثلا او مشروم او اي حاجه بقى، اي خضار ممكن تحطيه مع الشوربه دي، بتديكي طعم حلو قوي. اهو الطاجن بقى كده حطيناه ومليناه باللحمه المفرومه اهو كده. وهنبتدي بقى نحط عليه ايه، طبقه تانية من البرنجان. بصوا بقى واحنا بنرص كده البرنجان نقول على الفوائد بتاعته عشان نبقى عارفين احنا بناكل ايه. طبعا انتوا عارفين ان البتنجان بيحتوي على نسبه كبيره من الحديد، وكمان بيقلل الشهيه. ليه بقى بيقلل الشهيه؟ يعني اللي عايز تعمل دايت، اللي مش عايز تاكل كتير، بتاكل برنجان بتنجان، فبيقلل شهيتها. ليه بقى؟ لان فيه الياف، طبعا البتنجان فيه الياف، وكمان بيفرز فيه ماده في البتنجان دي اسمها الجرالين. الماده دي المسؤول عن الجوع والشبع، يعني دي لما بتبقى في البتنجان وتاكليه دي بتسبب لك ان انت بتشبعي بسرعه. وفي كمان ميزه جميله جدا في البتنجان، ان هو بيحتوي على السعرات الحراريه القليله قوي قوي قوي. دي فكره بسيطه كده عشان ما اضايقكوش عن الايه، عن البتنجان بتاعنا الحلو ده. دلوقتي انا كده رصيت الطبقه الاخيره على الوش اهو، واحنا بنقول فوائده اهو. نحط كمان كده. على فكره انا بحب اشتغل بايدي يا جماعه والله، يعني مش المعلقه والشوكه والسكينه والحاجات دي في الشغل كده بتضايق. فاحنا خلينا نخلي البساط كده احمدي ونشتغل بايدينا كده ونبقى حلوين. اقلب بقى الصوص الوايت صوص اللي احنا عملناه اهو، وحطيت عليه، انا بقلبه تاني عشان خاطر حطيت عليه الزبده. هبتدي بقى احط على وش الايه، الطاجن بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. هفردهم بقى كده وابتدي احطه بقى فين. لو انت عايزه تحطي على وشه حته قشطه، اي جبنه موتزاريلا، عايزه تحطي اي حاجه حطي. ابتدي بقى افردها كده واروح مدخلاها الفرن، وبعد ما يطلع من الفرن نشوف شكله بقى عامل ازاي. شايفين بقى الطاجن المسقعه باللحمه المفرومه شاميل، ومعاها السلطه الخضراء. يا سلام يا سلام على الروايح بقى، والعيش الطازه البلدي. وتعالوا بقى نشوف كده. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله. بصوا الجمال، شايفين؟ بصوا شوا اهو. بصوا، اتلخبطت مني. البخار عمال يطلع على البخار بوظ الدنيا خالص. بصوا بقى الشكل، ندوق بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 على الجمال وعلى الطعم والريحه، مع معلقه سلطه بقى كده حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم.
هم عين قرقشة، روعة روعة. وصفة حلوة جدا وبسيطة، هي متعبة شوية، مش كده متعبة خالص مالص بولس. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. لو عجبتكم مش هقول لكم ما تنسوش اللايك والاشتراك عشان انتوا بتسمعوش الكلام. بصوا شايفين السلطة والعيش البلدي بقى وطاجن العصاج. يلا الف هنا وشفا ليكم لما تعملوها.